اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا أنت اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض يا كافي الأمراض. اشف مرضانا ومرضى المسلمين اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وشاكرا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا